الحمد لله الملك القدوس السلام، الحي الذي لا يموت، القيوم الذي لا ينام، تعالى عن إدراك الأبصار وتصورات الأفهام. وعد المتقين بدار السلام، وخلق النار لذوي الفسق والإجرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون، لقد بعث الله إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم وأمرنا بطاعته، ودعانا إلى تعظيمه وتوقيره واتباعه، وحذرنا من مخالفته ومعصيته، وبين لنا أن الهداية في طاعته، فقال: وإن تطيعوه تهتدوا. وقال سبحانه: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ولقد جاءنا صلى الله عليه وسلم بهذه الشريعة العظيمة الكاملة التي ما من خير إلا وحثت عليه، وما من شر إلا وحذرت منه. ولقد كان من أعظم مقاصدها وأهدافها الحث على الاجتماع والتحذير من التفرق والتناحر والنزاع. قال ربنا سبحانه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال ربنا سبحانه: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءتهم البينات. وإن من أعظم الأخلاق الفاضلة والخصال الكريمة والتي تحقق الاجتماع والتآلف سلامة الصدر. يا عباد الله، سلامة الصدر من الغل والحقد والكراهية والشحناء. أيها المسلمون، لقد كان نبيكم صلى الله عليه وسلم أصفى الناس قلبا، وأرقهم فؤادا، وأنقاهم سريرة. كان صلى الله عليه وسلم سليم الصدر، ليس في قلبه شيء من الغل والحقد والحسد. وكان يقول: لا يبلغني أحد من أصحابي عن أحد شيئا، فإني أحب أن أخرج إليكم وأنا سليم الصدر. وقد آذاه قومه أشد الأذى، أدموا وجهه الطاهر، وشجوا رأسه، وكسروا رباعيته، وهو يقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون، اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. أخرجوه من بلده وذهب إلى الطائف فآذوه وأخرجوه. يقول صلى الله عليه وسلم: فانطلقت وأنا مهموم على وجهي، فرفعت رأسي فإذا بسحابة قد أظلتني، فنظرت فإذا فيها جبريل عليه السلام، فناداني فقال: يا محمد، إن الله عز وجل قد سمع قول قومك لك وما ردوا عليك، وقد بعث الله ملك الجبال لتأمره بما شئت فيهم. قال: فناداني ملك الجبال فسلم علي، ثم قال: يا محمد، إن الله عز وجل قد سمع قول قومك لك، وأنا ملك الجبال، وقد بعثني ربك إليك لتأمرني بما شئت، فإن شئت أطبقت عليهم الأخشبين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بل أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. رحيم رؤوف محسن متجاوز عن كل من يجني عليه صفوح،
حريص على إرشادنا لصلاحنا، نذير لكل العالمين نصوح، حبيب سرى للعرش يا لك رفعة، تقاصر إدريس لها ومسيح، حقيق بأن الرسل صلت وراءه، وآدم فيهم والخليل ونوح، وموسى وهارون ويحيى وصالح، وكل نبي للنبي يروح. حرت فلا أدري بأي مديحه أقول وإني للمديح فصيح. أيها المسلمون، إن سلامة الصدر طريق مختصر إلى الجنة، وإن صاحب الصدر السليم مبشر بالجنة حتى وإن كان عمله قليلا. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة، فطلع رجل من الأنصار. وفي اليوم الثاني قال صلى الله عليه وسلم: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة، فطلع ذلك الرجل. وفي اليوم الثالث قال: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة، فطلع ذلك الرجل. فتبعه عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، فقال له: إني لاحيت أبي فأقسمت أن لا أدخل عليه ثلاثا. يقول: حصل بيني وبين أبي ملاحاة ومخاصمة، فأقسمت أن لا أدخل عليه البيت 3 ليال، فإن رأيت أن تؤويني إليك حتى تمضي هذه فعلت. قال: نعم. فبات معه تلك الليالي 3، فلم يره يقوم من الليل شيئا، غير أنه إذا تعار وتقلب على فراشه ذكر الله عز وجل حتى يقوم لصلاة الفجر. فلما مضت 3 ليال وكاد عبد الله أن يحتقر عمل هذا الرجل، قال له: يا عبد الله، إني لم يكن بيني وبين أبي غضب ولا هجر، ولكني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك 3 مرار: يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة، فأردت أن آوي إليك لأنظر ما عملك فأقتدي به، فلم أرك تعمل كثير عمل، فما الذي بلغ بك ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: ما هو إلا ما رأيت. قال: فلما وليت دعاني ثم قال لي: ما هو إلا ما رأيت، غير أني لا أجد في نفسي لأحد من المسلمين غشا ولا حسدا، ولا أحسد أحدا على خير أعطاه الله إياه. فقال له عبد الله: هذه التي بلغتك، وهذه التي لا نطيق. فينبغي للمسلم يا عباد الله، ينبغي للمسلم أن يجاهد نفسه مجاهدة عظيمة حتى يكون سليم الصدر. ينبغي للمسلم أن يجاهد نفسه مجاهدة كبيرة حتى يخرج ما في قلبه من الغل والحقد والحسد والشحناء والبغضاء والكراهية. ينبغي له أن يطهر قلبه، لأن القلب محط نظر الله. الله جل وعلا ينظر إلى قلوبكم يا عباد الله. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. فكيف ترضى يا عبد الله، كيف ترضى أن ينظر الله إلى قلبك فيجده مملوءا بأوساخ الحقد والغل والكراهية؟ كيف ترضى أن ينظر الله إلى قلبك فيجده متسخا بالحسد والشحناء؟ وأطهر الناس من طهر قلبه، وأفضل الناس أنقاهم سريرة وأسلمهم صدرا. فعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: يا رسول الله، صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. قال بعض أهل العلم: المخموم من قولك خممت البيت إذا كنسته، فالمعنى أن يكون قلبه مكنوسا من غبار الغل والحسد، ومنظفا من الأخلاق القذرة.
فطهر قلبك أيها المسلم، طهر قلبك، لا يكن في قلبك غل على أحد من المسلمين، لا غل ولا حقد ولا حسد، فليس الدين محصورا على الصلاة والأذكار، بل لا بد من سلامة الصدر، لا بد أن تكون سليم الصدر، لا بد أن يكون قلبك نقيا طاهرا. إذا كنت عبدا لله على الحقيقة، إذا كنت عبدا لله على الحقيقة فأخرج ما في قلبك من السموم، نظف قلبك يا عبد الله، طهر فؤادك، نق سريرتك. كيف ترجو الجنة وقلبك مليء بالحقد والكراهية؟ كيف تريد أن يحبك الله وقلبك مشحون بالغل والبغضاء؟ كيف تريد الحياة الطيبة وقلبك متسخ متلوث بالحسد والشحناء؟ كيف تريد الحياة السعيدة وقلبك بالأحقاد يفور كما تفور بالماء القدور؟ نظف قلبك أولا، طهر فؤادك أولا، طهر سريرتك، نقي خفيتك، نق سريرتك يا عبد الله، فإن المؤمن لا يحقد ولا يحمل في قلبه غلا ولا حسدا على أحد من إخوانه المسلمين. ولماذا الحسد؟ ولماذا الأحقاد؟ ولماذا التخاصم؟ ولماذا التناحر؟ ولماذا التقاطع والتهاجر؟ أليس ربنا واحد؟ أليس ديننا واحد؟ أليس نبينا واحد؟ أليست قبلتنا واحدة؟ ألسنا نرجو مغفرة الله؟ ألسنا نرجو عفو الله؟ فلماذا لا يعفو بعضنا عن بعض؟ ولماذا لا نتصافى وديننا يدعو إلى التصافي؟ ولماذا لا نتآلف وديننا يدعو إلى التآلف؟ ولماذا لا نتسامح وديننا يدعو إلى التسامح؟ خبنا وخسرنا إن لم نتمسك بديننا، خبنا وخسرنا إن لم نطع نبينا صلى الله عليه وسلم. ألم يقل نبينا عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا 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 ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. ألم يقل نبينا صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. فأين نحن من هذه الأحاديث؟ أم أن لنا إلها غير الله؟ أو أن لنا دينا غير الإسلام؟ متى نطبق الإسلام؟ متى نطيع نبينا؟ متى نكون عبادا لله على الحقيقة؟ متى نلتزم بالدين حقيقة؟ متى تتآلف الأرواح وتهدأ النفوس وتتصافى القلوب؟ متى نحسن الظن بإخواننا؟ متى نعفو عن الزلات ونقيل العثرات؟ متى نتجاوز عن الهفوات؟ متى تكون صدورنا سليمة وقلوبنا طاهرة وسرائرنا نقية؟ متى نعاشر الناس بالحسنى ونلتمس لهم الأعذار؟ متى يرحم بعضنا بعضا؟ متى يعطف بعضنا على بعض؟ متى نصبر على زلات إخواننا وتنشرح لهم صدورنا؟ قال صلى الله عليه وسلم: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا وأصلح نياتنا وأعمالنا وألف بين قلوبنا واجمع على الدين كلمتنا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا، والشكر له أولا وآخرا وباطنا وظاهرا، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد أيها المسلمون،
لقد علم سلفنا الصالح رضي الله عنهم أن سلامة الصدر من أعظم العبادات وأجل القربات، فتخلقوا بها، فكانت صدورهم سليمة وقلوبهم نقية، وكانوا رضي الله عنهم يتنافسون في تنقية قلوبهم وتصفية سرائرهم. فهذا أبو دجانة رضي الله عنه دخل عليه زيد بن أسلم وهو مريض، وكان وجهه يتهلل مستبشرا، فقال له: ما لك يتهلل وجهك؟ قال: ما من عمل أوثق عندي من اثنتين، أما أحدهما فكنت لا أتكلم فيما لا يعنيني، وأما الأخرى فكان قلبي سليما للمسلمين، وأما الأخرى فكان قلبي سليما للمسلمين. وقال سفيان بن دينار: قلت لأبي بشير، وكان أبو بشير من أصحاب علي بن أبي طالب رضي الله عنه، قلت له: أخبرني عن أعمال من قبلنا، أخبرني عن أعمال من قبلنا، يعني من الصحابة. قال علي رضي الله عنه: كانوا يعملون يسيرا ويؤجرون كثيرا. قلت: ولم ذلك؟ قال: لسلامة صدورهم. وقد مدحهم الله في كتابه فقال: ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. ألا وإن من وسائل سلامة الصدر أيها المؤمنون هو الدعاء والإلحاح على الله سبحانه، فقد كان نبينا صلى الله عليه وسلم يدعو ربه جل وعلا ويسأله الثبات لقلبه والسلامة لقلبه والهداية لقلبه. كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. وكان صلى الله عليه وسلم يقول وهو يدعو ربه: وأسألك قلبا سليما، وأسألك قلبا سليما. وكان يقول في دعائه: اللهم اسلل سخيمة قلبي. ومن وسائل تنقية القلوب عباد الله استشعار فضل هذا الخلق الكريم. فمن فضائل سلامة الصدر يا عباد الله هو حصول الجنة وإن كان العمل قليلا. قال صلى الله عليه وسلم: أهل الجنة ثلاثة، وذكر منهم رجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: أفضل الناس مخموم القلب صدوق اللسان. وقال ابن رجب رحمه الله: أفضل الأعمال سلامة الصدر من أنواع الشحناء كلها، إن سلامة الصدر صفة من صفات أهل الجنة ونعيم يتنعمون به يوم القيامة. قال تبارك وتعالى: ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. ومن أسباب تنقية القلب وسلامة الصدر يا عباد الله هو الرضا بما قسمه الله، الرضا بما قسمه الله وقدره. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: إن الرضا يفتح للعبد باب السلامة، فيجعل قلبه سليما نقيا من الغش والدغل والغل والكراهية وغيرها، ولا ينجو من عذاب الله إلا من أتى الله بقلب سليم. فالله سبحانه وتعالى هو الذي قسم الأرزاق، فيعطي من يشاء بفضله ويمنع من يشاء بحكمته. فلا تعترض على الله، لا تعترض على الله، ولا تحسدن أحدا على رزق ساقه الله إليه. ومن وسائل سلامة الصدر يا عباد الله هو إحسان الظن بالمسلمين، فإن سيء الظن لا يمكن أن يكون صدره سليما. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا تظن بكلمة خرجت من أخيك شرا وأنت تجد لها في الخير محملا. وقال الإمام الشافعي رحمه الله: من أراد أن يقضي الله له بخير فليحسن ظنه بالناس. وقال الإمام ابن سيرين رحمه الله: إذا بلغك عن أخيك شيئا فالتمس له عذرا، فإن لم تجد له عذرا فقل لعل له عذرا لا أعرفه. فعلى المسلم يا أيها المسلمون، على المسلم أن يراعي إخوانه المسلمين، أن يراعي إخوانه المسلمين، وأن يكون هينا لينا معهم، وأن يكون سليم الصدر حسن الأخلاق، فإن سلامة الصدر ترفع صاحبها منزلة في الدنيا والآخرة.
والدنيا قصيرة يا عباد الله، الدنيا قصيرة، فاجتمعوا فيها على طاعة الله وتآلفوا فيها على ما يرضي الله. قال ربنا سبحانه: إنما المؤمنون إخوة. وقال تعالى في وصف المؤمنين: أشداء على الكفار رحماء بينهم ولا تحققوا للشيطان مبتغاه فإنه حريص عليكم، حريص على تفريقكم، حريص على تمزيقكم والتحريش بينكم. قال الله جل وعلا: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان قد يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء واسلل سخائم قلوبنا واهدنا صراطك المستقيم. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم ألف بين قلوبنا. اللهم ثبت قلوبنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم كما حسنت خلقنا فحسن أخلاقنا. اللهم ارض عنا يا ذا الجلال والإكرام، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك. اللهم إنا نسألك طول العمر وحسن العمل. اللهم إنا نسألك أن تغفر ذنوب المستغفرين، وأن ترحم أمواتنا وأموات المسلمين، وأن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن تقضي الدين عن المدينين. اللهم الطف بأمة محمد أجمعين، وحد صفوفهم واجمع شملهم وقو كلمتهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا العزة والقوة والجلال. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.